في بنت اتخطبت لمدة 2 بالظبط، كان فاضل على كتب الكتاب 13 يوم. فجأة بدون اي مقدمات قررت انها مش هتكمل، وقالت لأهلها مش عايزاه. كل اللي حواليها يسألوها عن السبب وهي مش راضية تقول اي حاجة، لحد ما في الاخر اعترفت وقالت ما ادانيش اي حاجة في وقتها، بيطمن عليا بعد ما خف، بيسأل عن امتحان اللي مرعوبة منه وحكياله عليه بعدها بأسبوع، هدية عيد ميلادي حتى بتيجي متأخر. كل حاجة كنت بشوفها منه كانت باردة وفترة وملهاش أي طعم. نيجي لواحدة تانية متجوزة. في يوم حصل مشكلة بينها وبين جوزها، وصلت المشكلة دي انهم فضلوا مخاصمين بعض 4 ايام بحالهم، وفي ايام خصامهم نزلت تشتري حاجات ليها من مكان جنبهم. هي كانت فاكرة انها عارفة شوارعه كويس، نزلت واشترت ولفت كتير، وجت تروح بقى معرفتش هي فين. بتبص حواليها مش عارفة اي محل ولا اي يافطة او عنوان مألوفين ليها، تروح هنا تروح هناك مش عارفة ترجع تاني، وتدخل من اي شارع تتوه اكتر. قامت واقفة في مكان وفضلت تعيط، وطلعت تليفونها واتصلت بجوزها. لما رد عليها قالت له انا تايهة ومش عارفة انا فين ولا عارفة اعمل حاجة. قعد يقول لها اهدي بس انا معاك اهو، قومي بس اسألي اي صاحب محل عندك واعرفي منه اسمه ايه عشان اعرف اجيلك، اطمني انا معاكي ومش هسيبك ومش هقفل الخط وجايلك دلوقتي حالا. وبعد لف كتير وصل ليها وشافها وجري عليها، وهي من الخوف ما كانتش مصدقة انه هو. وبعد ما استوعبت قامت معيطة ومستخبية فيه. عدى كام سنة على الموقف ده وهي مش ناسياه، بتقول ان كل ما شطاني يوزني انكد عليه قلبي ما يطوعنيش، وتيجي في بالي صورة الوقت اللي كنت عاوزة فيه امان وكان هو اماني وحمايتي. في ثقافة اسمها ثقافة الوقت، حاجة معينة عايزينها في الوقت ده، لو اتأخرت لحظة واحدة عن وقت احتياجنا مش هنعوزها. كل حاجة ليها وقتها، كل حاجة حرفيا، الإحساس، الكلمة، المعايدة، الطبطبة والحضن والنظرة. زي ما الحاجة الساقعة لو سخنت مش بيبقى ليها طعم، وزي لما الدواء بيجي متأخر ما بيبقاش ليه فايدة ولا بينفع، وزي الجدعنة اللي لو ما ظهرتش في الشدة مش بتبقى جدعنة. كل حاجة وتوقيتها، ولو خرجت عن التوقيت ده بتفقد قيمتها.